اليوم كراس حربه، واخا ماشي ال poste ديالو لان موهوب باقي ما رجعش. هذه هي التشكيلة اللي بدات بها الرجاء. الرجاء من بداية الماتش حاولت انها تماركي بيت، وداكشي اللي تاثر لها في دقيقة 2، يعني بواحد السرعة كبيره، وبيت اللي كان ملعوب اليوم. على فكرة البيوت ديال الرجاء بجوج اللي تماركاو واعرين، style ديال الرجاء، لا الاول لا الثاني، surtout الاول، لان الاول تلعبات فيه واحد الكره اللي جميلة جدا ما بين تقريبا كاع العناصر ديال الرجاء. كانت كره عند الفتح اللي تاهي حاولت تزرب علينا تماركي علينا، الرجاء قطعت كره لعبوها بيناتهم دغيا، contre-attaque ملعوبه بواحد الطريقة رائعة جدا، مترابطات قصيرة ولعبوها لقدام، ما كاينش هذاك اللعب latéral اللي كيعطل شوية اللعب. جات كره عند بوزوق اللي تقريبا احسن لقطة دار في الماتش هي داك le centre ديال البيت الاول في اتجاه نفاتي، شي حاجة اخرى ما شفناهاش من عند بوزوق اليوم. كان زعما الكره الوحيدة اللي في نظري بوزوق دار زوينة هي ديك الكره ديال البيت الاول، centrage اللي مشى على المقاس.